Voilà. نحطو البطاطا في la cocotte ونديرو لها الماء. ما نكثروش بزاف الماء، نديرو غير قسمه تغلي برك. هايليك هادو ما نحتاجوهمش دركا حتى من بعد ما نطيبو البطاطا تاعنا. نحط لها القليل من الملح معنا. دوك انا نغلق عليها نديها تغلي حوالي باش طيب في la cocotte-minute، طيب لنا في 10 دقائق. نغلق عليها 10 دقائق، بعد 10 دقائق نرجع لكم ان شاء الله. انا رجعت لكم، هاي طابت البطاطا ديالي كما قلت.